السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ انا اليوم جيت عند رضيعتي، جيت نعزيها في عدوسها مسكينه ماتت ليها، وجينا عندها اليوم وقلت علاش لما لا ما نصورش لكم هذا المغير ديال هاد العشيه. راني حطيت لكم الكوتي ديال هاد العشيه اللي صوت اللي جيت عند فيها بيه باش جيت عند رضيعتي. ايوا قلنا نصوروا هاد العشيه وهاد الغديوه مسكينه لقينا والله الا فاجاتنا مسكينه دايره لنا الغدا. شوفي كي محنا ما بغيناش نمحنوها كاع، والله الا ما بغيتش نمحنها من تصدمت مني لقيت مسكينه دايره لنا الغدا. ايوا قلت علاش لي ما نشاركش معكم اصحاباتي الغديوه والعشيه ديال العشيه. احنا دابا جيت عندنا الطماريس البنات، انا شويه وغنصور لكم اشنو سندير واشنو سنفعل. وهذه راه امي غنيه على التعريف، شتو امي. ومعايا الاطفال صغار ولكن الاطفال ما نقدروش نبينوهم، انتم عارفين. ايوا نبين راسي انا وامي وصافي. من غيتحط الغدا ان شاء الله انا معكم، تسناوني ما تمشيو فين. واللي عجبو لايك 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 وابوني وضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. وبارطاجيو البنات، بارطاجيو لاغلبيه الناس يبارطاجيو. يلا بقاو معايا البنات. هيا مسكينه شوفي رضيعتي راه دايره لنا الرفيسه، شوفوا بالبيض السمان وبالدجاج البلدي. شوفوا تبارك الله وصلاين بيه. ها الغديوه ديال هذا النهار، شوفوا تبارك الله عليكم ومشيهيتكم. وسمحوا لينا المحمد تسمح ليا، المحمد تسمح ليا، واللي محمد جي عندي مرحبا الف مرحبا ودير عليها. هذه هي الغديوه ديال هذا النهار، شاركتها معكم ان شاء الله. ملي غنحيد الغديوه راه غنوريكم الكوتشي الثاني ديالو ان شاء الله. يلا بقاو معايا ما تمشيو فين. ها انتم صحابي حبابي، هيا الديسير ديال ورا الغدا هو هذا. انا شاركت معكم البنات كلشي، ما كذبت عليكم حتى حاجه. العشيوه ديال هاد العشيه راه كلها غنشاركها معكم البنات. يلا بقاو معايا ما تمشيو فين. ها انتم المشاهدين ديالي، ها هو الكوتي ديالنا ديال هاد العشيه. هو هذا عند رضيعتي، عند عتيقه رضيعتي متولي عثمان. انت يا مرت السي حلاب، رحنا عند عتيقه في دارها، جينا نعزيو مات ليها عدوسها وجينا نباركوا ليها في الدار. جوج حوايج. ايوا مسكينه هي فرحات بينا ودارت لينا الغدا، ما كناش متوقعين حنا كاع الغدا غادي يكون. والله الا مسكينه دارت الدجاج تمحنت ودايرين دابا الكوتي ديالها. وحنا دابا راه في طماريس، البلاصه ديالها هي تسكن في طماريس حدا البحر. راه باقا غنصور لكم البنات، لا بقى ليا الوقت راني غنصور لكم فين كاينين ان شاء الله. ايوا هذا مكان. ايوا بقاو معانا. ايوا ان شاء الله هي عاد اختي تسكب لينا اتاي. ايوا غنبداو ناكلو. نتوما ماي الخير وما شهيتكم البنيات. والبنات ما شهيناهم ساكن. ها انتم شوفوا الكويس ديال اتاي كي داير بالتخليطه، ما شهيتكم فيه. على الزينات وتبارك الله والصلاه عند الريحه طالعه منين ومنين. ها انت ما تسحلاب، حنا مجموعين بلا بيك، والله الا مجموعين بلا بيك. بقات بلاصتك كبيره بزاف. يا والله يجيبك على خير وبخير وتحلوا الحدود ان شاء الله ونتجمعوا ان شاء الله الى بقينا في الحياه. ايوا هذا مكان هو العشيه ديال دابا. ولا باقا شي حاجه راني غنصور معكم ثاني شويه وغنكمل معكم الفيديو ان شاء الله. ها انتم المشاهدين، انا في هذا الريزيدونس ديال حدائق الرحمه. ها انتم شوفوا كي دايره هذا الريزيدونس راه في طماريس. شوفي تبارك الله كي دايرين واحد الديور ما نقولش لكم البنات. هائلين هذا الريزيدونس واعره تبارك الله. شوفوا البحر فينا هو. ديور زوينين هاد الريزيدونس واعره البنات، والله الا هائله. ايوا جيت عند رضيعتي اليوم وقلت علاش لي ما نصورش عند رضيعتي. انا صورت اللي قسم الله البنات. هو هذا واحد الريزيدونس ما نقولش لكم البنات، زوينه وهذا الموقع جا زوين. هاد البلاصه والله الا جات هائله. ها انتم شوفوا قدامهم هاد البتي
شفتي فيلات زوينين والبحر راه هو تماريض. ها انتم البنات والله الا لا شي حاجه لا روعه ومشمشه البركوات فيها زوينين، الدار كلها بركوات. ها انتم شوفوا هاد البلاصه حتى هي، هاد البلاصه من جهه اللور فيها السكن الاقتصادي البنات. هذاك من اللور هذا ديالهم عندهم السكن الاقتصادي تا هو بوحدو. ها هما هذا ديال اللور وديال جهه البحر بوحدو تا هو. ايوا هادشي اللي كاين البنات، بقاو معايا تتشوفوا. هانتوما البنات، ها هي الجرده ديال هاد الريزيدونس اللي قلت لكم ديال الحديقه ديال دي بخي. ها هي شوفوا الجرده ديالها البنات كي دايرين. ها هما الوليدات راه حنا عندنا تيجريو. شوفوا الوليدات تبارك الله وصل النبي. شوفوا هاد الجرده عندهم والله الا كالم وزوينه. شوفوا الدنيا كي دايره البنات، هائله جريده واعره وكالم. الوليدات ينقزوا ما تخافوش عليهم، ما نقولوا طوموبيلات، ما نقولوا ناس، ما نقولوا حتى حاجه. شوفوا ولادنا فين دايرين، راه ينقزوا راه يتجراو. هذا ما عطانا صورت معكم اليوم النهار كامل ديالي، ديال الصباح وديال العشيه وديال كل شيء. ها انتم تبارك الله، وهذا الشيء ما عطا، ها ما من راس الراس. هذا الشيء اللي كاين البنات. شوفوا والله الا هاد البلاصه اللي زوينه وكالم تبارك الله. وفرحت بينا رضيعتي مسكينه الله يخلف عليها، فرحت عليها بينا بزاف. ردوا عليها بساعه الخير. رضيعتي راه مربيه ليا ولدي الكبير، مربيه ليا سيدي عثمان. ايوا هو هذا مكان. ايوا ها انت مرت السي حلاب، احنا عند عتيقه اليوم، ها الجريده ديالها. ايوا احنا صورنا باش دخلوا بارطاجيو وديروا لايك وركعوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا ديال الحريزيه. هانتوما المشاهدين ديالي، انا من عند رضيعتي، انا جيت للبحر. شوفوا البحر الدنيا شحال عامره والله الا ما لقيناش منين ندوزو. شوفوا عين دياب سيدي عبد الرحمن. شوفوا تبارك الله سيدي عبد الرحمن مول المجبر. ها هو تبارك الله. شوفوا الدنيا شحال عامره. شوفوا هاد الجسر اللي دايرين هنا. شوفوا تبارك الله شحال عامر. شوفوا الدنيا. ايوا قلنا نخرجوا الوليدات شويه هنا تا هما يشوفوا الدنيا. قالت والو ماما باغيين البحر. ايوا حنا نشوفوا البحر. واش النهر حل، هو كاين غير شنو هذا الحجر. البحر شافنا ويهرب، شاف عباد الله ويهرب. شوف فين وصل البحر، لقينا غير الحجر. شوفوا تبارك الله. والدنيا اش غنقول لكم البنات، مطرطقه لواحد الدرجه ما تتصوروا. الدنيا مطرطقه لواحد ما نقولش لكم الدنيا كي دايره تبارك الله. وصلت بي عامره بزاف. ايوا بغيت ندير معكم ختام مسك هنا في البحر البنات. هانتوما ختام مسك والله الا في سيدي عبد الرحمن. الا زوين الدنيا ما لقيناش فين ندوزو البنات، والله ما لقينا فين ندوزو. شوفوا الدنيا كي دايره. شوفوا هاد الجسر تا هو شحال عامر. شوفوا الدنيا كي دايره البنات. ومع الشمس دابا مع الغروب واش غنقول لكم. وبسلامه يا سلامه. واللي عجبو هذا الفيديو يدير ابوني، يدخل يبارطاجي ويدير لايك ويدير يورك على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد ديالنا ديال الحريزيه. لايك. ها انتم شوفوا الدنيا كي دايره.